963 أزعر حلب production، شوي تركي شوي عربي. اسمع. Ben seni iyi görmeden hiçbir hayat yaşamıyorum. Sen olmadan ben bir dünya bile olamıyorum. Ben ne yaptım ki sana, sen beni bırakıp gidiyorsun. Ben seni her senin için her şey yapmış olurum ama sen beni öylece sattın gittin. العالم كلها فرحانة لأنه أجاهم العيد، أما أنا بحزني مدفون، كل مالي الهم عم يزيد. سهر الليل تعبني والزراء على عيوني، كرمالي عم اتعب، كرمالهم عم روح جفوني، كرمالي من ورا التعب والاكتئاب عم اتدمر. يا ربي ليش هيك عم بيصير فيني؟ مو هذا اللي انا كنت ناطره، كنت ادعي كل ليله اني اكون فرحان. ما في ليله عدت علي الا وكانه قالوا علي واحد سكران، بمشي بالطريق مثل واحد شربان او متعاطي مخدرات. يا ربي ليش هيك عم يصير؟ كلها فتره وبتعدي ولا هذا المصير؟ Neden böyle oluyor ki, ben niye öyleyim? Niye her zaman mutsuzum, niye her zaman kırılmışım? Neden kalbim öyle, neden öyle oluyor? Ben temiz bir insanım, ben öyle bir hayat hak etmiyorum. أنا بهيك حياة ما بستاهل، أنا ما بستحق الخير. ليش هيك عم يصير فيني؟ ليش هيك يا ربي؟ ما عم أفهم يا ربي. الحزن متدمر، أنا طايح، حاسس قلبي اصطناعي، ما حاسس عندي قلب نظامي. يا ربي اللي حبيتهم بصدق خانوني وغدروا فيني، ما عندي حدا غيرك انت يا ربي. Allah'tan başka umudum yok çünkü herkes beni bırakıp gitti. Kimse yok bana, kimse benim yanımda yoktu. ايه 963 ازعر حلب.